صلى الله عليه وسلم يحمد الله تعالى على كماله وصفاته ويحمده على نعمه وآلائه. فمن جملة حمده صلى الله عليه وسلم لله رب العالمين على فعل كماله سبحانه، كما جاء في الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قام يتهجد من الليل قال: اللهم ربنا ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، أي أنت قامت بك السماوات والأرض ومن فيهن، في رواية أنت قيام السماوات والأرض ومن فيهن، في رواية أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق. قال: ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت، بك آمنت، عليك توكلت، بك خاصمت، إليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت، وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت ربي لا إله إلا أنت. هذه من محامده صلى الله عليه وسلم على ربه بكمال الله وجماله،